شو قبل طبيت هم ناوي تختار؟ هالمرة سيراميك شو تطلع اعذار؟ بكل محل نروح نفس القوانه، كل ما اريد اختار قلتي لي انا. غير اني ام البيت عيني واغاتي، واسأل علي بالذوق امي وخواتي. اسأل عليك شلون؟ غير انت خبره، الحايط احمر طوخ والبرده صفرة، والتخم والكنتور ذن الجبتهن ظلن بباب البيت ما طببتهن. التخم بالله يهون جاوز زوالي، عبالك سبيناخ سوى اللي جالي. خلينا هسه نفوت واسحب كلامك، وان ما عفتني اختار حضر عمامك. شو احس قلب ارتاح، ردت ضحكتي، بطلت ما اختار، اختاري انت. لك حيرة لك شو اختار؟ ايتا كفلته مو الا انا اختار، اختاره انت. لا هذا سيراميك ذوقك اساسي، بالزايد انا اختار ميز وكراسي.